انت هل لمست هذيك الارادة في استرجاع الموروث، خاصة tout ce qui est algérien؟ وشفت اني شفت الجزائر في التظاهرات الرياضية تحاول تبين، يعني الثقافة ماشي غير ال budget تاع وزارة الثقافه، حتى في التظاهرات الرياضية اللي دارتهم الجزائر حاولوا يبينوا الموروث الثقافي الجزائري، اللباس الجزائري، الاكل الجزائري. انت هل لمست اللي احنا، انا كشعب مواطن، انا ما نعرفهاش، انا نشوف فيها في التلفزيون، هل لمست هذيك الارادة ولا غير ذلك؟ تفضل. خويا، هذا السؤال استأمني على رأيي، وجهة نظري أنا، شهادة أقولها لله. وزيرة الثقافة قعدت عندها في مكتبها حوالي ساعتين ونص أو 3 ساعات. والله العلي العظيم غير أشكرها وأشهد لها بأنها على قدر المسؤولية. أنا ما لأول مرة نقعد مع مسؤول في قطاع الثقافة بالمناسبة، ما عنديش، ما نقدرش نقارنها لك باللي قبلها ولا بمجالات أخرى، لكن لقيت فيها الحس العملي، وحتى انها هي مسكينه قاعدة تقول لي اقترح علي، قل لي اعطينا برامج، اعطينا افكار، والا اي وقت تحب تقدم افكار الباب مفتوح. السيدة الوزيرة متشجعه ومتحمسه وانها تسترجع وتدري خطورة هذا الشيء بالضبط. حتى الموضوع هذا حكينا فيه تاع الى اي درجه اللي ما همش جزائريين قاعدين يتجملوا بالتاريخ الجزائري وبالتراث الجزائري، وهي ايضا تدري هذا الشيء وتدري ضرورة تثمينه والاسراع به.